طب شو رأيك تسلمي؟ شو رأيك؟ ايش مالك؟ ايش مالك تحولتي؟ ايش؟ ليش مالك؟ شو حكيت غلط انا؟ يا هلا والله، وتحياتي لكم جميعا كل حب والاحترام. طبعا ان شاء الله رب العالمين اليوم راح تكون مغامرتنا باذن الله عند الجنية. هالمرة جيناها وكانت في المغارة ويومتها ظهرت لي وانا انصدمت من الاشي اللي انا شفته صراحة. فاليوم خلينا نرجع ونشوف شو بده يصير معنا. اتمنى من الجميع اول ما ينزل مقطع like وتعليق على قد المحبة، وتبعت المغامرة لجميع اللي عندك، والنشر لجميع اللي عندكم عشان نستمر في المغامرات بشكل يومي، لانكم الفترة هاي مقصرين. فالله يرضى عليكم اخوان، لا تقصروا، ادعموها في like، شيروها، شيروا على جروبات الواتساب، على جروبات الماسنجر، على وين ما بدك شيرها، لانه والله العظيم يعني بتوصل لمرحلة فيك انك انت مثلا تقول خلاص فلت القناة واتجه مثلا لشيء ثاني، او مثلا خلص اصير اطلع مغامرات من دون ما اصور هيك. يعني صرت اخر مرحلة هيك صرت توصل معي. فادعموا القناة يا اخوان، ادعموا، ما تدعموا بمصاري، ادعموا في المشاركات، في المشاهدات، في الاشتراكات، هذا احسن من مليون. لانه يا اخوان احنا الفترة هاي ناقصنا الدعم المعنوي وليس الدعم المادي. خلينا نبلش ونشوف شو بده يصير معنا ونحكي بسم الله الرحمن الرحيم. حصنت نفسي بلا اله الا الله، بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الارض ولا في السماء وهو السميع العليم. وكل واحد بلاحظ اشي screen ويبعث لي. فخلينا نشوف شو بصير معنا، يلا المغامرة. اخوان هاي المغارة اللي نصور فيها. المرة جيتها كان في وحدة قاعدة هون. بسم الله الرحمن الرحيم، أعوذ بكلمات الله. بسم الله. السلام عليكم. بسم الله. هذيك المرة في ناس دققوا انه كان في اشي يلمح هون. بسم الله. بسم الله. هون شو هذا؟ هذا ايش؟ كبوت. بسم الله. انت هون؟ وينك؟ انت موجودة هون يعني؟ موجودة في الغار؟ بسم الله. ايه؟ طب ممكن تظهري اشوفك؟ بوعدك اذا تشكلتي الي ما راح اقرب، يعني ما راح اقرب عليكي، راح اظني بعيد عنك، بس تتشكلي الي. طولتي لما حكيتي؟ طيب يعني صار لي ساعة هون بحاول، يعني هسه انت هيك بمزاجية تردي علي؟ بسم الله. ايه؟ بدك اياني تتجوزيني؟ لا. طب ممكن تتشكلي الي؟ ممكن تظهري لي اشوفك؟ إذا شكلت تتزوجني؟ لا بس بدي اشوفك. تظهري اشوفك؟ راح اظهر لك. ليش صوتك خميل هيك؟ ايه؟ ما راح تبيني وجهك نهائيا؟ بس فرجيني حالك، اظهري لي بس. طب ممكن تظهري؟ ممكن اشوفك؟ يعني تظهر إلي ممكن، لأنه أنا قلت لك والله العظيم ما راح أقرب عليكي. يعني أنا أعطيتك وعد. اظهري من وين ما بدك تظهري. ليش حاب تظهر لك اشي حلو؟ بسم الله الرحمن الرحيم. شو؟ بسم الله الرحمن. بسم الله. أطفي الضوء وأجي وين؟ وين أجي؟ شو بتعملي هون انتي؟ يا اخوان اقسم بالله العظيم انا اللي التخمت، طلع متشكلة على شكل بنت. طب فرجيني وجهك. قلت لك لا. هذا هيك جسمك؟ يي انا متشكل ايش ما بدك بتشكل لك. طب اللبس هذا من وين جايبيته انتي؟ هذا من حرير، حرير الجن. حرير الجن؟ يا اخوان طلع كيف بلمع، ببرق وبلمع زي ذهب. مصاري بدك اياه؟ مصاري؟ لا ما بدي، انا وعدتك انه انا ما قربش عليكي. طب انت كم عمرك وشو اسمك؟ كم عمرك؟ ليش ساكتة؟ طب هسه الجن لما يتشكل بصير عنده ظل؟ شو اسمك انت وكم عمرك؟ طيب احكي لي. مارتريتا. ايه؟ مارتريتا. مارتريتا؟ إيه إيه إيه. بسم الله الرحمن. كم عمرك طيب انت؟ لا تخاف. لا ما راح اخاف. كم عمرك؟ ايش 600؟ طب فرجيني وجهك بس، بس هيك اشي بسيط، بس اشي بسيط، فرجيني وجهك. طلع اخوان كيف تعمل. شكلها بدها تلف وجهها، شكلها بدها تلف. فرجيني. شكل مين بدك تتشكل؟ بشكل مين تتشكلي لي؟ بشكل، بس بشرط. ايش الشرط؟ احكي لي، احكي لي انت بتأمري يا عسل، شو شرطك؟ بسم الله الرحمن الرحيم، في شيء اغواني يا اخوان. جمالي راح يغويك. ها؟ جمالي راح يغويك. جمالك راح يغويني؟ انا نفسي اشوف وجه. طب تسمحي لي اقرب شوي؟ بس اقرب شوي، احسك هيك، احسك. طب احسك بس، اشوفك. بعدين ريحة عطر، في ريحة عطر. هذا من عنا، هذا عطر الملك. عطر الملك؟ عطر المملكة. عطر المملكة؟ كثير غالي. انتوا كأنكم تستخدموه من حيوان اسمه الحوت، صح؟ حيوان اسمه الحوت؟ بس احنا عنا بنسميه قرنفل. شو اسمه العطر هذا؟ هذا احنا بنستخرجه من حيوان انتوا بتسموه الحوت. حوت؟ بس عنا اسمه دوتفا. دوتري؟ دوتفا. والله دوتفا، دوتفا. آخ. طب أنا ممكن أجي أشوف وجهك؟ إيه؟ ألمس شعرك؟ بس أنا بخاف تشوف وجهي، ممكن تموت. لا ما تخافي، أنا مش راح أخاف. تعطيني وعد إنك توافق على زواجي عشان أتشكل لك بالوجه اللي بدك إياه. لا ما بدي أنا ما بقدرش أعطيك وعد إنه أنا أتزوجك. أنا ما بقدر أتشكل لك. طب أجي ألمس شعرك بس؟ طب ألمس جسمك؟ إيه؟ بلشت نغوي؟ لا ما بنغويش أنا، بس أنا أحسك، يعني أحسك زينا زي يعني نفس إحنا البني آدمين. بعدين هذا القميص الحلو الرائع، بس هذا القميص الحلو من وين؟ حرير وايش هاد؟ تبر الذهب. حرير وتبر ذهب؟ انتوا بتسموه تبر الذهب، احنا بنسميه رمال الذهب. رمال الذهب انتوا بتسموه؟ طب اعطيني منه شوي. خذوا كله. اخده كله؟ تعطيني القميص كامل؟ حبيتك، حسيتك مخلص كثير كثير. حسيت. حبتك. كيف عرفتي اسمي؟ انا بعرف اسمك. طب ليش دائما انت بدك تكوني لما اجي هون في وحده الها قرن؟ مين هاي؟ انا. انتي؟ يي. انا بتشكل لك باللي بدك اياه. يعني لو احكي لك اسم وحده تشكلي لي فيها؟ هسا هسا. بشرط. ايش الشرط؟ تتجوز. لا ما بتجوزك. وانا طب بس يعني جسمك حاسس انه اشي wow. ها؟ لا انا ما بنغريش. لا ما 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 بدي اجي شو. لا بس انا بسألك يعني، بس انا بدي اشوف وجهك عشان انا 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 حبيتك، بس اشوف وجهك. اصبعك اصبع ايش هاد؟ انت كذاب. انا كذاب؟ ما حبيت. بس هذا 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 اللي بلمع والذهب هذا اللي عليه ما بدي اياه، ما بدي اياه، ما بدي اياه، ما بدي اياه، شكرا شكرا. اشوف لا ما بدي اشوف جسمك، شكرا، ما بدي. لا لا لا, لا شكرا شكرا، لا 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 لا, لا. والله انتي شو اسمك حكتي لي؟ مرتديلا؟ مارديلا؟ مش نسيت اسمي. نسيت. ما راح تحكي لي شو اسمك؟ نسيت. حكتي لي عمرك كم؟ ليش تنسى؟ ما حبيتني، كذاب. جمالك سحرني يعني، بس هيك انسحرت انا. كيف بس فرجيني وجهك عشان انسحر اكثر. انا متأكدة حتموت لو تشوف وجهي. انت متأكدة انا حموت اذا بشوف وجهك؟ اورجيك طرف من جمالي. تفرجيني طرف من جمالك؟ يا ريت تفرجيني. لا بدي اشي من جمالك انت، من جمالك انت. لا لا ما ما ما, ما بتفرجيني شيء. لا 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 ما بدي، ما بدي، ما بدي، ما بدي، ما بدي تفرجيني. بس فرجيني، فرجيني وجهك انا عشان اروح والله العظيم. اطفي الضوء؟ ما بدي اطفي الضوء، انا بس اشوفك ومن دون ما اطفي. ما هو كيف بدي اطفي الضوء انا؟ بلكي انت غدرتي فيي. بدك تخلي مخيلتي. بيت غير، رح اجيبك عنا على القصر. تجيبيني على القصر؟ رح اخليك تشوف وغير من هون بروح. متى بدك تجيبيني؟ وافق انك تتزوجني. لا يعني طب بتقدر تخليني ادخل عندكم على العالم تبعكم؟ تقدري؟ عن جد زي هيك زي ما انا؟ ولك بس انت بتكون مغمى عليك او نايم. ما بدي يكون مغمى علي ولا نايم، بدي ادخل زي ما انا هيك صاحي. ليش؟ ليش؟ تمام بس وافق تتزوجني. لا ما بدي اتجوزك، ما بقدر اتجوزك انا. بس انا بقول لك فرجيني وجهك. طب انا كيف بدي اتجوزك من دون ما انا شايفه وجهك؟ طب ليش راسك هيك بهز؟ بضل يهز راسك. طلع راسها كيف بهز. بس القميص هذا شكله. لا ما بدي اياه، ما بدي اياه. طلع طلع اللي عليه البرق ولا الدبر هذا الذهب وال هي هي هي. عندك زيه كتير؟ نفس الاشي ولا غير؟ بس انت بتشوفه نفس الشكل، بس انواع حرير ثانية. انواع حرير يعني؟ وهذا حرير كمان؟ حرير وغبار الذهب. ما هو اذا بدي اقرب بدي المسك. انا بعطيك وعد انه ما قربش. اقرب عادي؟ طب ما انت بتحكي لي تعال قرب. ايه؟ مش سامع. لا ما بتجوزك، ما بجوزكيش انا. طب في حد بيجي هون تاني؟ مين بيجي هون؟ في هون دهب، لما كان في دهب. لما كان في ذهب هون اخذوا ذهب من هون؟ لا كان في ذهب هون يا اخوان. لسه موجود هون. لسه موجود؟ لا ما بدي اياه شكرا، ما بدي ما بدي ما بدي. طب انت متجوزة بعالم الجن؟ لسه بنت صغيرة. انت بنتي، انت طفلة عمرك 600 سنة وطفلة يعني. لا مو طفلة، صبية لساتني. انت صبية؟ لا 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 لا. شو هذا اخوان؟ شو في؟ واحد بخلصش من اغراءات البشر عشان يجي اغراءات الجن يعني؟ لا لا الله الله. طب شو رايك تسلمي؟ شو رايك؟ ايش مالك؟ ايش مالك تحولتي؟ ايش؟ ليش مالك؟ شو حكيت غلط انا؟ انا راح خلص، انا راح افسخ علاقتي فيكي، ما بدي اياكي. بحكي لك انا شو رايك لا هيك انا رجعت للعلاقة. انا حكيت لك شو رايك تسلمي، تصيري مسلمة. ايش مالك؟ ايش مالك؟ ايش مالك يعني؟ تهد علي المغارة؟ هد. طب ليش صوتك تحول هيك؟ يعني انا شو عملت لك انا؟ يعني انت بتخدع فيي قاعدة مخادعة انت. طب ليش رجعتي طبيعية؟ ما تحكي لي هيك. عصبت هاي، عصبتيني انت. لا ما بدي اشوف، لا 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 ما بدي ما بدي ما بدي ما بدي، لا ما بدي اشوف شكرا. يا اخوان هاي قاعدة بتشلح. لا لا بديش اشوف اشي، ما بدي اشوف اشي انا. بتشلح قاعدة، قاعدة بتشلح. انا رايح، انا رايح. لا ما بدي اجي، لا ما بدي. هيا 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 هيا، ما بدي اجي. بسم الله الرحمن الرحيم. دقيقة يا اخوان، ما بدي، بديش اجي. بسم الله. طلع طلع يا اخوان. وين رايحة؟ رايحة راجعة مكانها. أنا رايح يا إخوان، خليني أطلع من هون وأشوفكم في لايف إن شاء الله رب العالمين، وبنحكي عنها أكثر. خليني أطلع بس، خليني أطلع. سلام أخوان.